मुस्तफ़ा चेहराए वद्दुहा। जनाब हज़रत अल्लामा कारी मोहम्मद आसिफ साहिब आप तशरीफ़ लाते हैं और अपनी खूबसूरत आवाज़ के अंदर तिलावत कुरान मजीद जो है वो बयान करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. الذين